السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هزوا الفلاون خوتي، مرحبا بكم في الحلقة الجديدة. هذه الحلقة ما راحش يكون فيها دي نوسيون جدد. هذه الحلقة راح تكون تيبي، راح نديرو اعمال تطبيقية، راح نسيي ونوظفو واش شفنا في الحلقات اللي قبل، وكما نقولوا نخدمو به حاجة واحدة. بون، واش راح نديرو حنا؟ راح نديرو اكزومبل خفيف، نبوزيو بزاف لي كاستيون ليوتيليزاتور تاعنا، المستخدم تاعنا هو يبقى يجاوب فينا على لي كاستيون، ومن بعد نافيشيولو كيما نقولوا باش ديروها نتوما. كيما نقولوا لافيشاج راح يكون اون بياس ديدونتيتي، ما حاجه كيما كتشبه برك باش تعرفوا كيفاش تتعاملوا مع لي زونطري لي سورتي تو. بيسك من بعد كل ما راح نزيدو كما قلنا نمشيو في لا فورماسيون، تعرفوا كيفاش توليو كي تخدموا لي زابليكاسيون اي تو، جور بريسك عفايس بازي على العفايس صار هادو. بون، حنا لي دي تاعنا واش هي؟ بوزيو لي كاستيون، بزاف دي كاستيون ليوتيليزاتور، هو يجاوب، نحكموا الاجابه تاعو هادوك، ومن بعد في لافان نافيشيولو كلشي. بون، راح نديرو كلاس جديده، فوالا لا كلاس هادي راح نسميوها تيبي. فوالا حنا واش قلنا؟ بون، مادامنا راح نحكيو على لا نوسيون تاع لا ليكتور اي تو، راح نديرو امبورت جافا بوين utile بوين سكانر. فوالا نكريو لوبجي تاعنا سكانر لافي ايكيغال نيو سكانر سيستم بوين ان. فوالا دروكا واش راح نديرو؟ بون شويه كيما باريزومبل واش هما الحوايج اللي يقدروا يكونوا اون شان دو كاركتر. string فوالا par exemple le nom, par exemple prénom. en tous les cas pour le moment نحبش عند الحد هذا، ومن بعد كي نحبوا نزيدو دي فاريابل نزيدو شي هما الحوايج اللي قادرين يكونوا زعما دي زونتي. ديزون انت par exemple type. فوالا نخلي واحد هنا هكذا برك. الحوايج اللي يقدروا يكونوا دي نومبر ريال، par exemple le poids. le poids لاباليش هما كيما تحبوا زيدو. en tous les cas المهم هنا واش نقولوا ليوتيليزاتور system point out point print. par exemple هنا votre nom s'il vous plaît. باش ما نبقاوش برك نعاودو في الانستركسيون، سيو نكوبيو ونقولو كوبي كولي كولي. دا par exemple هنا votre prénom s'il vous plaît. votre taille poids par exemple بليش. فوالا هنا نزيدو لاج par exemple
لاج نديروه اونتي، فوالا نديروه اونتي. نزيدو حاجة par exemple لاج، فوالا نزيدو هنا lieu de naissance. واش نقدروا نزيدو، فوالا سما هذا جوست ان اكزامبل. بون واش زدنا حنا lieu de naissance، lieu de naissance راح يكون شان دو كاركتر، دونك نزيدو مع لي شان دو كاركتر واش نسميوه lieu برك نختصروا lieu. بون هادو كامل كي ديكلاريناهم اشاك فوا ليوتيليزاتور قلنا كي يمدلنا يدخل لي زونطري هادوك لازم نقراوهم حنا في الكلافي. دونك هنا واش نديرو كيما باغ اكزومبل لو نون ندير نون نافيكتيلو لا فالور هاديك لو نون دونك كلافي بوان نيكست. لو نون واش قلنا c'est une chaîne de caractères, donc next line. Voilà, next line, c'est bon. هنا قرينا لهم. بون واش عندنا خلاف هنا برينون سي لا ميم شوز، c'est une chaîne de caractères. تولوا لهنا برك بدلوا لا فاريابل هنا برينون. لاج واش قلنا لاج c'est un entier. لاج c'est un entier دونك ديرو هكذا برك بدلو هنا لاج next int. Voilà. Lieu de naissance c'est une chaîne de caractères. هادي لا كوموند بون lieu de naissance فوالا سميناه lieu. هنا لا تاي اونتي كيف دونك هنا نديرو تاي نبدلو هنا اونتي نديرو 80. لو بوان هنا واش درناه دابل تسمى نومبر ريال. دونك هنا نبدلو هادي نديروها دابل. فوالا بوان. هنا قرينا لي زانفورماسيون كامل اللي مدهمنا ليوتيليزاتور، دروكا نافيشيوهم له كامل بيان اورغانيزي. دونك حنا واش نحتاجو توجور لانستركسيون باش نافيشيو سيستم بوان اوت بوان برينت. دونك نبقاو شاك فوا نعاودو فيها ونافيشيو سيستم برينت. فوالا هنا واش نكتبو في الحاجة الأولى نون لو نون بليس برينون بون une petite remarque puisque كما قلت نحكيو مع الناس لي ديبيوطون كيفاش راني نكوبي ونكولي. كي نسيليكسيوني هكذا نكليك نبقى مكليكي على كونترول في لو كلافي تلقاو كونترول ونكليكي على لا توش سي لا لتر سي يكوبي. وباش نكولي ديريكتومون نكليكي على كونترول ولا لتر في الحرف في. بون هذه هي واش قلنا نو برينو هنا لاج
نوصلو لهنا نكتبو بيسك مينا فاريابل اج. هنا لي فاريابل تقدروا تسميوهم كيما تحبوا اكس ايغراك زد ا بي، مي حنا نكتبتهم هكا كلمات باش كي نعود من بعد نكتب لو كود سوسيالي ما ننساش هذا ما كان. فوالا اج درنا اوسي lieu de naissance. lieu de naissance سمينا لا فاريابل هذه lieu. فوالا واش درنا اوسي لا طاي فاريابل طاي. بون هنا واش كاين اوسي لا طاي من بعد هنا بو سمينا لا فاريابل بو. نورمالمون هذا ما كان. حنا باش نبهيو لافيشاج تاعنا نديرو هكذا لباليش كل واحد كيفاش يحب يخدم. نديرو هكذا باغ اكزومبل باليش ولا فوالا. هنا باغ اكزومبل باش نكتبو اسم الانسان هذاك نديرو لا نكتبو اسمو باش منكتبوش النقطة ديالو فريمون. فوالا انا تحبوا باليش تزيدوا دي كومونتير كيفاش المره اللي فاتت كنا نزيدوا لي كومونتير نقولوا باللي الانستركسيون هذه كيما نقولوا سي جوست بور لا ليكتور باش كي تعود من بعد تجي تقرا لو كود سورس تاعك تفهموا. هادو العفايس كيما قلنا لي كومونتير ما يتفيشاوش في ليكزيكسيون اي انسي دو سويت. فوالا نورمالمون هكا كيما تحبوا نتوما تزيدو تسمى سي جوست ان تيبي باش تفهموا هذا ما كان. بون هكا نبعدو شويه باش يكونوا كاين لي زاباس. فوالا ونديرو ليكزيكسيون هكا باش تبان. هنا قلك فوتر نون سيل فو بلي لو نون واش نسميه باغ اكزومبل مباليش انا اي نقمة مباليش بن محمد باغ اكزومبل. هنا اسمه محمد قلك فوتر اج سيل فو بلي باغ اكزومبل 30 ans. Bon. درنا هنا واش درت votre lieu de naissance s'il vous plaît votre taille s'il vous plaît. Bon cliquez على entrée deux fois donc c'est pour ça fait. Bon نعاودو هنا l'exécution برك. بن محمد votre âge s'il vous plaît disons 30. كاينه حاجه لهنا كيشوز كيكلوش
votre âge s'il vous plaît, demande l'âge, راحت votre lieu, voilà l'âge, كاين le lieu de naissance. بون ريفيرون هنا واش ديرو حكمو برك طلعو جور ديرو لي نيكست لاين كيما نقولو تحت بعضهم حتى من بعد نفهمكم عليه. اون تو لي كا ما تبقاوش جور تعكسو فيهم. هنا وحده نيكست لاين وبعد تحتها نيكست اند ومن بعد نيكست سترينغ وبعد نيكست لاين نيكست دبل ومن بعد اون تو لي كا كيما قلت لكم هنا كيف لي كومونتير جور حابين لاباليش انا تكتبوا هادي باللي فوالا سي لو نون، هادي لابارتي تاع لو نون، هادي لابارتي تاع برينون، هادو جوست لي كومونتير فوالا برينون. ماش حابين نديرو لي كومونتير كيما تحبوا تما حنا سي جوست باش ابليكينا واش شفنا من قبل. هنا فوالا لافيشاج ها واش قلنا واش راح يافيشي لنا لو نون برينون لا دات نيسونس ليو دو نيسونس اي انسي دو سويت. هذه حاجة واحدة خلاف. بون هنا لو نون برينون لاج هنا نزيدو نكتبولو باغ هكدا باش تجي باهية خير. فوالا نزيدو هنا بلوس لا طاي هنا نكتبو مباليش شحال يديرها اون سنتيمتر باش درناها مونتي. فوالا نزيدو بلوس لو بوا نديرو كيلوغرام. واش نسينا خلاف؟ نورمالمون منسينا والو. هنا فوالا هنا نديرو توجور برينت الان. هنا نحتاجو لو برينت الان علاش؟ باش اشاك فوا يصوتي سطر ويكتب لنا لانفورماسيون هذيك في سطر واحد اخر. الان بون نورمالمون منسينا والو. فوالا هنا كي نقولولو باغ اكزومبل فوتر تاي بريسيزيو هنا ليوتيليزاتور بيسك نتا مرة خلاف كي ترى دير الابليكاسيون باش ليوتيليزاتور ما يخرجوش دي زيرور ميم كي يسهل عليك الخدمه. بريسيزيلو قولو باللي لا طاي مديها لي اون سنتيمتر بيسك لا كان انا حبيتها باغ اكزومبل بالمتر راح نبدل هنا الفاريابل مش راح تولي اونتي راح تولي نومبر ريال باغ اكزومبل متر فاصل 70 ولا متر. دونك هنا انت باش توضح له الامور قولو باغ اكزومبل لا طاي اون سنتيمتر تشوفوا. فوالا لو بوا هنا بريسيزيلو كيف باش ما يغلطش. جو بونس با واحد يكتب لو بوا تاعو بالغرام دونك سي بور سا ديرو بريسيزيلو معليش هكذا نورمالمون. هنا ونعاودو ليكزيكسيون. فوالا هنا قال لي بلي عندي ايرور هنا نسيت لو بلوس. فوالا نيكزيكوتي هنا قال لي فوتر نو بن محمد باغ اكزومبل. هنا محمد ليو دو نيسونس مباليش باغ اكزومبل سكيدا. votre âge s'il vous plaît مباليش كيما 30 disons la taille en centimètres 180 par exemple. votre poids en kilogrammes هنا par exemple le poids 81,52. voilà شوفوا واش يافيشي bienvenue محمد. لو نون تاعك هاهو لو برينون هاهو لاج 30 ans ليو دو نيسونس اي لا طاي اي لو بوا. نورمالمون هكذا تكونوا فهمتوا لي نوسيون اللي شفناها من قبل فواش نيوتيليزيوهم. هذه هي وان شاء الله تكونوا استفدتوا. وسيو نتوما بروبوزيو ديروا ديزيتي بروبوزيو هكا ديزيتي وسيو تخدموا عليهم.
واللي عنده كاش بروبليم ولا يخليه في لي كومونتير، راح نجاوب عليكم بكل بربي ان شاء الله. اي ميرسي بوكو خوتي على المتابعه، ونشوفوا ان شاء الله في حلقات جدد وفي دي نوسيون جدد، والحمد لله رانا نافونسيو. جوست نتوما بارطاجيو باش الناس يقدروا يشوفوا، الناس تتعلم. هذا ما نطلبوا منكم، بيسك كما قلت في الاول خلاص تاع قبل ما نديماريو لا فورماسيون، هذه لا فورماسيون لوجه الله اخوتي، والله ما رانا حايبين كيما نقولوا نبانو ني حاجه خلاف. لا بروف مانا حاطين ني لو نون تاعنا ني البرينون ني وجوهنا، دونك والله ما رانا حابين نبانو، حابين جوست نعاونو الناس. و سيرتو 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 درناها بالدرجه كيما نقولوا باش ولاد بلادنا كامل يستفادوا. هذه هي، والسلام عليكم.